السلام عليكم أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في منتديات فورباك. أود أن أقدم لكم سلسلة من الدروس في مادة الرياضيات، والتي نبدأها في هذا الدرس الأول في تقديم بعض المتطابقات الهامة وكيف نحدد مجموعة تعريف دالة عددية، ثم نذكر أيضا ببعض النهايات وخاصيات هذه النهايات. وأولا إليكم بعض المتطابقات الهامة الأساسية التي نستعملها غالبا في نشر بعض التعابير الجبرية. ومثل هذه المتطابقات هي النشر أ زائد ب الكل أس 2، وأ ناقص ب الكل أس 2، وأ أس 2 ناقص ب أس 2. والمتطابقة الهامة الأخرى كأ زائد ب الكل أس 3، وأ ناقص ب الكل أس 3، وأ أس 3 ناقص ب أس 3، وأ أس 3 زائد ب أس 3. ونجد التلميذ يهمل هذه المتطابقات الهامة رغم أهميتها الكبرى. لذا يجب عليك أخي التلميذ أن تحرص على هذه المتطابقات الهامة. ومجموعة تعريف دالة عددية، نعرف أولا ما معنى مفهوم مجموعة تعريف دالة عددية. مجموعة التعريف هي مجموعة من العناصر التي تقبل صورة بدالة عددية. وهناك مجموعة أنواع من الدوال نقوم بتحديد مجموعة تعريفها. أولا، إذا كانت الدالة if عبارة عن دالة حدودية if لx تساوي p لx، فمجموعة تعريف هذه الدالة هي r، لأن جميع الأعداد الحقيقية يمكن حساب صورتها بدالة حدودية. وإذا كانت الدالة if تكتب على شكل جذر مربع if p لx على q لx، بحيث p و q حدوديتين، فمجموعة تعريف هذه الدالة هي مجموعة الأعداد الحقيقية x بحيث p لx أكبر أو يساوي 0 و q لx أكبر أو يساوي 0، لأن هناك شروط لكي يكون التعبير الدالة if معرف، هو أن يكون ما في المقام يخالف 0 وما بداخل الجذر أكبر أو يساوي 0. يعني ما في المقام هو الجذر q لx يخالف 0، يعني q لx أكبر قطعا من الصفر، و p لx أكبر أو يساوي 0. وإذا كانت p لx عبارة عن أو تكتب على شكل p لx على جذر مربع q لx، مجموعة تعريف هذه الدالة هي مجموعة الأعداد الحقيقية x التي من أجلها يكون q لx أكبر قطعا من الصفر. وإذا كانت الدالة تكتب على شكل جذر مربع p لx، فهناك شرط واحد لكي يكون تعبير الدالة if معرف، هو أن يكون p لx أكبر أو يساوي 0. وإذا كانت p لx تكتب على شكل جذر مربع p لx على q لx، مجموعة تعريف هذه الدالة هي مجموعة الأعداد الحقيقية x التي من أجلها يكون ما بداخل الجذر جذر مربع أكبر أو يساوي 0، يعني p لx على q لx أكبر أو يساوي 0، وما في المقام يجب أن يكون مخالفا لصفر، يعني q لx يخالف الصفر. ونذكر أيضا ببعض النهايات على الدوال، ونقوم بتحديد النهايات x أس n وجذر x ومقلوبات هذه الدوال. ليميت x أس n عندما يؤول x إلى الصفر هو الصفر. لاحظوا جيدا، إذا عوضنا x بصفر كم يساوي x أس صفر؟ إذا عوضنا x بصفر، صفر أس n يساوي صفر. وكذلك نهاية 1 على x أس n عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية أو إلى زائد ما لا نهاية يساوي صفر. ونهاية جذر مربع x إذا كان x يؤول إلى صفر على اليمين يساوي صفر. ونهاية جذر x عندما يؤول x إلى زائد لا نهاية يساوي زائد لا نهاية. ونهاية 1 على جذر x عندما يؤول x إلى زائد ما لا نهاية يساوي صفر. ونفصل بين حالتين عندما نريد حساب نهاية x أس n عند زائد لا نهاية أو ناقص لا نهاية، أو عندما نريد حساب نهاية 1 على x أس n عند صفر على اليمين وعلى اليسار. هناك حالتين، إذا كان n عدد زوجي وإذا كان n عدد فردي.
لاحظوا أن نهاية x أس n عندما يؤول x إلى زائد ما لا نهاية يساوي زائد ما لا نهاية، سواء كان n عدد زوجيا أو عدد فردي. أما عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية هناك فرق. إذا كان n عدد زوجي فالنهاية تساوي زائد لا نهاية، وإذا كان n عدد فردي فنهاية x أس n تساوي ناقص لا نهاية. هذا يرجع إلى كون الأس الزوجي يجعل دائما العدد السالب له إشارة موجبة، والأس الفردي يجعل العدد السالب له إشارة سالبة. ونهاية 1 على x أس n عندما يؤول x إلى صفر على اليمين يساوي دائما زائد لا نهاية في كلتا الحالتين، إذا كان n عدد زوجي أو إذا كان n عدد فردي. وأما نهاية 1 على x أس n عندما يؤول x إلى صفر على اليسار هناك حالتين، إذا كان n عدد زوجي فالنهاية تساوي زائد لا نهاية، وإذا كان n عدد فردي فالنهاية تساوي ناقص لا نهاية. لأن 1 على x أس n إذا عوضنا x بصفر على اليمين يعني 1 على صفر، إذا عوضنا x بصفر على اليسار تصبح لدينا 1 على صفر ناقص أس عدد زوجي، وصفر ناقص أس عدد زوجي يعطينا 1 على صفر زائد الذي يساوي زائد ما لا نهاية. وكذلك إذا كان x يؤول على صفر إلى صفر ناقص وإن عدد فردي، يعني 1 على صفر ناقص أس عدد فردي يعطينا 1 على صفر ناقص الذي يساوي ناقص ما لا نهاية. وهناك أيضا نهايات الدوال الحدودية والدوال الجذرية. لدينا القاعدة التالية أن عندما نريد حساب نهاية الدالة الحدودية نبحث عن حدها الأعلى درجة، ونهاية هذه الدالة الحدودية هي نهاية الحد الأكبر درجة، ولكن فقط عند زائد لا نهاية وناقص لا نهاية. ثم أيضا نهاية الدالة الجذرية. والدالة الجذرية كما تعلمون هي كل دالة تكتب على شكل حدودية على حدودية، يعني على شكل كسر، ونهايتها عند زائد لا نهاية أو ناقص لا نهاية هي نهاية خارج حديها الأعلى درجة. ثم نذكر أيضا ببعض نهايات الدوال المثلثية، مثل ليميت سينوس إكس على إكس عندما يؤول إكس إلى الصفر تساوي 1، وليميت طونجونت إكس على إكس تساوي 1 دائما عندما يؤول إكس إلى الصفر، ونهاية 1 ناقص كوسينوس إكس على إكس أس 2 تساوي 1 على 2 عندما يؤول إكس إلى الصفر. وهناك دوال من نوع جذر مربع يولي إكس. كيف نحدد نهاية هذه الدوال؟ إذا كانت نهاية يولي إكس عندما يؤول إكس إلى إكس صفر يساوي العدد L بحيث L يكون موجبا، فإن نهاية جذر مربع يولي إكس عندما يؤول إكس إلى إكس صفر يساوي جذر مربع L. وإذا كانت يولي إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية عندما يؤول إكس إلى إكس صفر فنهاية جذر مربع يولي إكس يساوي زائد ما لا نهاية كذلك. وهذه النهايات تبقى صالحة كذلك عندما يؤول إكس إلى إكس صفر على اليمين أو على اليسار أو إلى زائد ما لا نهاية أو إلى ناقص ما لا نهاية. ونصل الآن إلى النهايات والترتيب. كيف نستنتج نهاية الدالة العددية انطلاقا من تأطيرها أو استعمال ترتيب؟ مثلا الخاصية الأولى، إذا كانت لدينا القيمة المطلقة لإف لإكس ناقص عدد حقيقي L أصغر أو يساوي في لإكس، ونهاية في لإكس عندما يؤول إكس إلى إكس صفر يساوي صفر، فنستنتج من هذين الشرطين أن نهاية إف لإكس يساوي L عندما يؤول إكس إلى إكس صفر. وكذلك إذا حددنا تأطيرا لإف لإكس بين يولي إكس وفي لإكس، ونهاية يولي إكس وفي لإكس هي نفس العدد الحقيقي L، فنستنتج أن نهاية إف لإكس عندما يؤول إكس إلى إكس صفر يساوي العدد L.
وإذا كانت كذلك u لx أصغر أو يساوي v لx ونهاية v لx يساوي ناقص ما لا نهاية عندما يؤول x إلى x صفر، فنستنتج أن نهاية f لx نهاية v لx يساوي ناقص ما لا نهاية. وإذا كانت كذلك u لx أصغر أو يساوي f لx ونهاية u لx يساوي زائد ما لا نهاية، إذا كانت x يؤول إلى x صفر فنستنتج أن نهاية f لx عندما يؤول x إلى x صفر يساوي زائد ما لا نهاية. وهذه النهايات تبقى صالحة أيضا عندما يؤول x إلى x صفر على اليمين أو على اليسار أو عند زائد لا نهاية أو عند ناقص لا نهاية. وهذا فيما يخص بعض النهايات، وإلى أن ألتقي بكم في لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله. وللمزيد من الدروس والتمارين في مختلف المواد يرجى زيارة منتديات فورباك التعليمية على الرابط الذي يظهر على الشاشة.